احتفلت الصفحات الرسمية للاتحادين الدولي والإفريقي لكرة القدم على موقع تويتر بعيد ميلاد أسطورة كرة القدم المصرية محمود الخطيب نجم النادي الأهلي ومنتخب مصر السابق. ونشرت صفحة فيفا صورة للخطيب كتبت عليها عيد ميلاد سعيد للعلامة الفارقة في تاريخ كرة القدم الأسطورة محمود الخطيب 62 عاما، كل عام وأنت بخير يا بيبو. فيما غردت صفحة كاف التي أخطأت في عمره وكتبت عيد ميلاد سعيد لأسطورة كرة القدم المصرية الذي يحتفل بعيد ميلاده 61.